À hauteur de ce panneau indiquant un arrêt de bus, le stationnement est interdit. السلام عليكم أصدقائي. اليوم مثل ما تعرفون احنا راح ناخذ حرف سي، واعتذر شوية على التأخير بسبب سوء الانترنت عندي في البيت. اليوم حرف سي إن شاء الله ودي، وإن شاء الله بالأيام المقبلة حرف إي إف، يعني كل يوم إن شاء الله ننزل 100 سؤال. احنا مسبقا أخذنا الأي والبي، يعني هاي عندك 50 ب50 100 سؤال. اخوان بالنسبة للأسئلة اللي موجودة طبعا تشبه الأسئلة اللي بالامتحان إلى حد كبير، بس أنا أريدكم تفهمون وليس تحفظون، لأن ممكن نفس السؤال يجي بصيغة أخرى. تمام؟ هسه عندنا هذا السؤال، أول سؤال: autour de ce panneau indique un arrêt de bus. في أعلى في الأعلى هناك علامة تؤشر إلى أنه هناك توقف للباص. الاستاسيونمون، التوقف التام، interdit à moins de، التوقف التام هو ممنوع أقل من إيش قد؟ 15 متر en deçà أو au-delà. en deçà هي بعد، au-delà هي قبل. هاي الكلمتين جدا مهمة، كثير نستعملها ونحتاجها. أو partout d'autre، يعني من كل الاتجاهات. طبعا دائما 15 متر الاستاسيونمون ممنوع من كل الاتجاهات. نجي على السؤال الثاني. Dans cette côte, je rattrape ce cycliste. Je le dépasse. Oui, en restant sur ma trajectoire. Réponse A. Oui, en m'écartant légèrement. Réponse B. Non. Réponse C. طبعا بالقرب من هذا السيكليست، هل ممكن اني يحق لي انه اسوي ديباسي؟ طبعا ممكن، لان اكو مجال واكو خطوط متقطعه ومستوى الرؤيه واضح. تمام شباب؟ اذا كلمة ليجرمون يعني شلون نقول الشعرة من العجين، بشكل سلس. À quelle distance du bord de la chaussée transversale dois-je rester? Aucune restriction pour l'arrêt. Réponse A. Minimum 1 mètre pour l'arrêt. Réponse B. Minimum 5 mètres pour l'arrêt et ou le stationnement. Réponse C. اخواننا الاعزاء، هذا طبعا السؤال شو يقول؟ يقول à quelle distance je dois rester au bord du chaussée transversale. اي انه كم عدد الامتار اللي انا يجب ان انتظر عندها في هذا التقاطع، يعني اخلي مسافه قد في هذا التقاطع، مسافه قد اترك قبل التقاطع. طبعا هنا دا يقول ماكو aucune raison pour l'arrêt، ماكو اي يعني مشكله بمسافه التوقف او علاقه او اترك او ما اترك اي شيء، يعني pour l'arrêt. هذا الجواب. طبعا هذا دا يقول مينيمم 1 متر pour l'arrêt، وهذا دا يقول مينيمم 5 متر à l'arrêt ou la station. طبعا انت من تخلي متر هنا مو منطقي، ممكن يجي شخص يريد ياخذ اليمين او يجي شخص من هذا يجي هذا الشارع، يعني مو منطقي. فدائما انت تذكر 5 امتار. Ce signal oblige les piétons à emprunter ce chemin. Réponse A. Interdit aux piétons d'emprunter ce chemin. Réponse B. Indique un chemin spécialement fréquenté par les enfants. Réponse C. طبعا هذه العلامه ما راح اشرح لكم عليها، ليش؟ لان اتفقنا اي مدور ازرق معناها اوبليغاتوار. تمام؟ فانت من تباوع انتردي، لا مو انتردي، لانه هذا مو منع. تجي سبيسيال فريكونس بار لي انفون، نو، هذيك العلامه المثلث اللي بيها اطفال يم المدارس. تمام؟ اذا انت من شفت اوبليج لبيتون امبرونتي سي شوما، انه المشاة مجبرين ياخذون هذا الطريق، اذا انت تختار اول خيار بدون تردد. Je viens de renverser un motocycliste. Il est étendu sur la chaussée. Je retire son casque. Réponse A. Je ne retire pas son casque. Réponse B. شباب هذا يقول انه انا جيت في حادث موتوسيكليست
وهو ممدد على الشارع. إلى attendu هو ممدد، attendu ممدد معناها sur la chaussée، على وين؟ على الشارع. احنا اتفقنا بالبداية الدروس اللي كان بها شرح الكلمات أنه الشوسيه يختلف عن الفوا بوبليك. الشوسيه معناها المكان السيارات تكون به موجودة بالقيادة أو بالسيركولاسيون. إذا أنا أي واحد مسوي حادث ما ممكن أن أحرك الكاسك اللي هو خاصة بي، أو ممكن أسوي له أي شيء إلا في حالات نادرة راح ناخذها بالمستقبل. Des travaux entravent ma progression. La signalisation m'autorise à m'engager. Oui. طبعا يجي واحد يقول لي ليش؟ أنا راح أقول لك ليش. أخوان، طبعا بهذا السؤال نرجع طبعا للسؤال ليش أخذنا الخيار وي. احنا دائما طبعا هذه العلامة هي ما تأهلك أنه تطلع، وهذه العلامة تجبرك أنه تأخذ على هذا الاتجاه. وهذا الترافيك لايت المؤقت ما دام أخضر هو يسمح لك بالمرور. ليش؟ لأن معناها أكو بالجانب الآخر ترافيك لايت مشتغل أحمر مؤقت أيضا نفس هذا. وبشكل عام الأوبستاكل فيكس اللي هو مثل ما تشوف حضرتك هذا يوقفك، تنطي الأولوية. لازم حتى لو لك أولوية من تشوف أوبستاكل فيكس أنه يوقفك. لكن بهذا الموضوع هنا ما دام اجت العلامات، يعني طبعا يوقفك اذا ماكو علامات بس اوبستاكل بدون كل شيء. بس بهذا الموضوع هنا ما دام اكو دائما التسلسل الهرمي باطاعه الاوامر بالطريق، انه الشرطي او الشخص المخول او المكلف، ومن ثم الاشارات الضوئيه، ومن ثم العلامات المروريه، ومن ثم قانون الطريق. فاذا تاخذ وي بدون اي تردد. Ces deux signaux annoncent un dispositif surélevé, lequel se trouve à proximité immédiate. Le signal A14, réponse A. Le signal F87, réponse B. اخوان هذا السؤال هو عام. ليش؟ اولا هذا شنو اسم هذا؟ هذا دائما يجي تعريف اسم هذه العلامه، شنو معناها؟ هذه معناها انه dispositif surélevé. لحد هنا هذا تعريف عفوا العلامه سواء زرقاء او حمراء. شنو الفرق بين الزرقاء والحمراء؟ الزرقاء معناها بهذا المكان immédiatement proximité الان. هذا العلامه معناها بعد 150 متر. ف proximité immédiate هاي الكلمتين معناها حالا الان. وهو ايش يقول؟ يقول هنا بالسؤال لكل اي وحده تجدها ستخوب proximity immediate، اي وحده تجدها حالا. طبعا الزرقاء اللي هي F87. Des pneus de 10 ans d'âge qui n'ont pas atteint la limite d'usure légale doivent être examinés attentivement chaque année. Réponse A. Être remplacés. Réponse B. هذا السؤال كلش سهل بس بيلوفه شويه نوعا ما. هو دا يقول لك انه عمرها 10 سنوات هاي الاطارات، لكن لم تستهلك، لم تستبدل. وعفوا عمرها 10 سنوات لكنها لم تستهلك كثير، او ما وصلت الحدود الاستهلاك اللي هي موجوده هنا. الاخاديد هاي الصغيره اللي هنا داخل اللي هي بالسياره 1.6 ملم. فما دام عمرها 10 سنوات لازم تتبدل، سواء استخدمت او ما استخدمت. ما دام عمرها 10 سنوات لازم تتبدل. Ni l'avertisseur sonore spécial, ni les feux bleus de ce véhicule de police ne fonctionnent. Je dois lui céder le passage. Oui, réponse A. Non, réponse B. طبعا هذا السؤال يقول له هذه المركبة القادمة من اليمين من يميني لا مشغلة صافرة ولا مشغلة الضوء الأزرق، يجب علي أن أعطيها الأولوية؟ الجواب نعم يجب عليك. ليش؟ لأن هي جاية من اليمين. حتى لو سيارة شرطة تعتبر هنا سيارة عادية لأن بدون صافرة أو بدون ضوء، لكن جاية من اليمين. Derrière cette voiture, sur ce dispositif surélevé, l'arrêt est autorisé. Réponse A. L'arrêt et le stationnement sont autorisés. Réponse B.
L'arrêt et le stationnement sont interdits. Réponse C. اخوان شوفوا هذا السؤال، هذا احنا نسميه بعلم النفس التربوي ومناهج وطرق تدريس يعني العلوم بشكل عام نسميه تغذيه راجعه. قبل شوي تتذكرون هذه العلامه؟ اكيد تتذكروها. طيب شنو كان اسمها؟ ما حد يتذكر. ديسبوزيتيف سوغلفي. هذا شنو اسمها؟ ديسبوزيتيف سوغلفي. ممنوع التجاوز بها، ممنوع التوقف عليها، تمام؟ وممنوع انه السرعه عليها 20 كيلومتر 30 كيلومتر عفوا السرعه على هذا المكان، اللي هي هاي العلامه اللي تشوفوها، تمام. وقلنا الفرق بين الازرق والاحمر بهاي الصوره، معناها الازرق immediate حالا، شلون هذا الوضع هسه حاليا. واذا كانت نفس الصوره بالعلامه الحمراء مثلث يعني اطرافه حمراء وهو داخله ابيض، انه بعد 150 متر. طيب تيجي هنا تقرا السؤال. derrière cette voiture، خلف هذه المركبه، sur على، انتبهوا على كلمه sur، dispositif sur على الديسبوزيتيف sur l'arrêt autorisé، طبعا لا. l'arrêt et le stationnement sont autorisés، طبعا لا. يعني يقول لك مصرح بالتوقف، مصرح بالوقوف والتوقف. l'arrêt et le stationnement sont interdits، التوقف والوقوف هم ممنوعين، نعم بدون تردد. شوفوا ماكسيموم 30 كيلومتر السرعه، تمام، وماكو اجتياز ديباسمون بغلاقوش، ماكو عندك ولا انه يعني تستهزئ بهذه العلامه، المفروض نعرفها زين. Je peux virer à droite depuis cette bande de circulation. Oui. Réponse A. اقدر اخذ هذا لان هذا عندي دا يأهلني، هذا الفلاش اللي هنا دا يأهلني اطلع قبال او اخذ باتجاه اليمين، وايضا العلامه ايضا بها الفلاش يأهلني بكيفي يعني. Je peux dépasser ce tracteur roulant. نعم استطيع، يقول لك je peux dépasser ce tracteur، يعني استطيع اجتياز هذا المركبه الكبيره لانه هو يمشي على مهله او على كيفه. طبعا استطيع، راح اجتاز انا. طيب يسال سائل يقول طيب مصار هنا ابيض متصل، هنا متقطع، انا جهتي متقطع، استطيع الاجتياز. طيب من اجيت هنا هو هذا صار متصل، نعم، لكن القانون يصرح لك انه ترجع الى اتجاهك لان هذا اتجاه اخر، يعني اتجاه سيونس انفيرس، الناس قادمين باتجاه اخر. وما دام انت تشوف تقدر تجتاز، بس اذا مرات ما تشوف او مرات في علو ما ممكن تجتاز. Sur cette autoroute, en dehors de toute agglomération, je circule sur la bande centrale. Oui, afin de ne gêner personne. نعم اخوان، يقول على هذا الاوتوبوت خارج كل المناطق السكنيه. Je circule sur la bande centrale. انا اقود المركبه في الجزء او في الطريق بالمنتصف. طبعا الجواب لا. ليش؟ لان دائما تاخذ البلو بالسيبلا دغوات، تاخذ تسوق المركب، تلزم الاتجاه اليمين دائما. Circulant en feu de route sur cette route non éclairée, je suis dépassé par cette voiture. Je dois repasser en feu de croisement. Oui, si la différence de vitesse n'est pas importante. Réponse A. Oui, tant qu'il n'est pas à plus de 50 mètres. Réponse B. Non, s'il roule beaucoup plus vite que moi. Réponse C. Circulant en feu de route، أنا أقود باللايت الكبير أو اللايت العالي. sur cette route non éclairée، على هذا الطريق الغير منير أو لا يحتوي على إنارة كافية. je suis dépassé par cette voiture، أنا سويت ديباس بهذه المركبة. je dois repasser en feu de croisement، أنا لازم أرجع إلى الضوء الواطئ أو الضوء الناصي. oui نعم si la différence de vitesse n'est pas importante، نعم إذا كانت السرعة يعني غير ضرورية.
Oui, ton qui n'est pas plus de 50 mètres. Non, s'il roule beaucoup plus vite que moi. non كلا إذا كان يقود أكثر مني أو أسرع مني أو أكثر من السرعة اللي أنا عندي. نعم، لكن طبعا هذا الجواب نعم لنوفا بلس انه بس لكن مو اكثر من 50 متر، عندما لا تكون المسافه بيناتنا 50 متر. يعني لما اقرب عليه اقل من 50 متر لازم ارجع للكوازمو للضوء الواقع، لكن قبل ال 50 متر نو. ليس اكثر من 50 متر عفوا. Sur cette autoroute, ma vitesse maximale est limitée à 120 km/h. ما بها اي مجال. طبعا هذا انتم حاليا المستوى المتقدم بالمناسبه، فاللي يتابعنا ويشوفني مستعجل او سريع، احنا بدنا نتكلم عن المستوى المتقدم بالامتحان. يعني الناس اللي تعرف شنو معنى كلمه سوغ اوتو، سوغ سيت اوتوغوت ما فيتيس ماكسيمال ليميتي على هذا الطريق العام او الدولي، عفوا الطريق العام الاستراد، يعني انه السرعه اكثر سرعه هي 120 كيلو متر بدون تردد، والمينيمم اقل سرعه 70. Un véhicule de police surgit derrière moi, toute sirène hurlante. Je dois immédiatement me ranger et m'arrêter. Oui, réponse A. Non, réponse B. Je dois immédiatement طبعا هذه المركبه البوليس اللي في ظهري، توت لي سيرين يعني صافره مشتغله. جو دوا مارانجي اي ماريت، يجب علي ان اتوقف واطبق المركبه. طبعا الجواب لا. ليش؟ ممكن تستغرب الجواب، لانه اذا وقفت في نفس اللحظه انا راح اسد الطريق حتى يمكن على الشرطي، فالمفروض اخذ يعني اسوي ديجاجي. ديجاجي شنو معناها؟ انه اذهب بمكان ما اثر على الاخرين ولا على الشرطه، حتى لو تاخر شويه، بس المهم افسح لهم المجال انه ما اسد الشارع. Je tracte un véhicule en panne. 3 itinéraires me sont proposés. Je choisis uniquement l'itinéraire par route ordinaire. Réponse A. L'un des 2 itinéraires par autoroute. Réponse B. Indifféremment, l'un des 3. Réponse C. اخوان هذه طبعا تشوفوها العلامه بها 3 اتجاهات. هذا طبعا هذا اتجاه وهذا اتجاه. وين؟ هاي طرق اوتوروت ما ممكن ادخل بها اني. تمام. انيكمو طبعا هو ايش يقول اني اسحب مركبه عطلانه، عندي 3 اتجاهات او طرق مقترحه اللي هاي تشوفوها حضراتكم، منها 2 بالعلامه الخضراء هاي اللي هاي رايحه ابروكسي الاوتيني وهاي رايحه نامور واف، وهاي ما مدى تشوفون رايحه. المهم بس بنعطيك انه هاي علامه اوتوبوت تشوفها هذه. طبعا ما ممكن اني اذا يقول انيكمو باغ لا روت اوردينير، انه فقط انه اقدر اروح بالطرق العاديه، او 1 أو 2 من الاوتوروت، 1 منهم او 2 هم اقدر افوت بهم. و انديفيرونتمون اي واحد ما يعني ماكو مشكله، يعني ماكو فرق بين ال3. طبعا لا، بس الغوت اوردينير. بس هذا القانون طبعا تغير، يعني هذا الكلام قديم. Titulaire d'un permis de conduire provisoire avec guide, je dois en permanence être accompagné d'un guide. Peut-il être soumis au test de l'haleine? Oui. Réponse A. Oui, mais seulement après un accident. Réponse B. Non, puisqu'il ne conduit pas. Réponse C. طبعا عندي بيرمي دي كوندوير بروفوزوار، ان شاء الله كلكم تحصلوها باقرب وقت يا ربي، واني مع الجيد. اكو امتحان اسمه تيست دو لالين اللي هو مثل ما تشوف بالصوره حضرتك، اللي هو يختص بالكحول والمخدرات. تمام. هل ممكن؟ نعم. نعم، لكن فقط اذا اسوي اكسيدون، اذا اسوي حادث. نعم، لانه بعد لم يقود. طبعا الجواب وي. ليش؟ لانه هو يحق للشرطي انه يسوي لك اختبار، حتى لو انت تريد عندك النيه متوجهه على المركبه تصعد بها. التوت
moment في كل الأوقات. Au volant de ma voiture, je peux m'engager dans cette voie. Oui. Réponse A. تمام شباب، هذا يقول أنه أنا بمركبتي أستطيع أن أدخل في هذا الطريق. طبعا الجواب لا، لأن هذا رزق بمربع وأزرق محجوز فقط هذول الناس اللي بالصورة. معناها أنه على هذا الطريق العام أنا أقود المركبة أسرع من المركبات. ديروا بالكم هذا الأس يفرق كثير، وهذا الأس هنا أيضا يفرق كثير. أنا أسوق أسرع من المركبات، أو أنا أقود المركبة أسرع من المركبات التي على اليمين، مو مركبة واحدة. Je peux أستطيع dépasser en seule fois، أنا أستطيع أتجاوزهم أو اجتيازهم سحبة واحدة أو مرة واحدة. طبعا نعم يمكن ذلك. Me rendant à Gand, Kent, je peux rester sur cette bande de circulation. Oui. Réponse A. Oui, mais uniquement lorsque la circulation est dense. Réponse B. Non, je dois circuler sur la bande droite. Réponse C. هذا يقول إذا أعود إلى جنت je peux rester en bande de circulation. طبعا أقدر. هذا جنت تشوفه حضرتك، هذا المكان أنا عندي، خلاص انتهى الموضوع. طبعا تستطيع بدون ما تدخل في هذه التفاصيل وتدوخ نفسك. Quand ma voiture consommera-t-elle le plus de carburant? En circulant vite trop. هذا السؤال تقليدي، أنه من تستهلك وقود، متى ما تستهلك مركبتي وقود أكثر، أو متى تستهلك مركبتي وقود أكثر؟ عندما تكون الفيتر أوف، عندما يكون الشبابيك مفتوحة. انتهت. Pour éliminer complètement un taux d'alcoolémie de 0,80 g par litre de sang ou 0,40 mg par litre d'air alvéolaire, il faut environ plus d'une heure. Réponse. طبعا من شفت 0.80 اللي هو أقصى حد، معناها أنت هذه الحدود طبعا 0.25 0.12 ملغ بالهواء. هذا الفيغ الواحد ايش قد ينطيك؟ يعطيك 0.25 جرام باللتر بالدم، ويعطيك 0.12 ملغ باللتر بالهواء. تمام؟ يعني هسه هذا 0.80 معناها شارب أكثر من 3 glaçats أو 3 verres. Cette signalisation m'annonce un passage à niveau non gardé à 15 mètres. Réponse A. Muni de barrière à 15 mètres. Réponse B. Non muni de barrière à 15 mètres. Réponse C. هاي العلامة شنو معناها؟ باساج نيفو اللي هو معبر سكة حديد، تمام، وباساج بيتون معبر المشاكل اللي أخذناه بدروس أخرى. باساج نيفو معبر حديد. من جاب لك هذه العلامة بهذا الشكل؟ معناها ماكو، لا يوجد الحواجز اللي تصير على طرفي سكة الحديد اللي خاصة بالقطار. وبعد ايش قد؟ ما دام 15 متر قلنا اي علامه دائما تتبع اللي فوقها، او اللي فوقها تتبع اللي تكملها اللي جواها. معناها بعد 15 متر يوجد معبر سكه حديد بدون حواجز او بدون فواصل او بدون سياج، خلينا نقول بالاحرى، اللي هو باريير. تمام؟ وايضا بدون اشاره ضوئيه. تمام؟ نو منو دي باريير، يعني بدون اشارات ضوئيه ولا وسكه واحده. طبعا هذا معناها سكه واحده وبدون اشاره ضوئيه وبدون سياج ايضا. Au moment où j'entame mon dépassement, j'aperçois un véhicule rangé en double fil. Je peux poursuivre mon dépassement. Réponse A. Le conducteur qui me précède doit ralentir. Réponse B. Je dois interrompre mon dépassement. Réponse C. في هذه اللحظة
شفت انه دا اسوي اجتياز، فشفت ايضا مركبه اخرى واقفه سايد ثاني. استطيع اكمل الاجتياز بشكل سلس، واستطيع والكوندكتور كيما بخسد انه الكوندكتور السائق اللي قادم من الامام انه يخفف السرعه ويجدوا انه اقطع الاجتياز تبعي. طبعا انا يجب اقطع الاجتياز تبعي. ليش؟ لانه لحد ما تشوف الشارع ليب فارغ يلا تقدر تدخل في الشارع. فرضا اذا دخلت حضرتك هسه هنا وتريد تكمل الديباسمون، تشوف هسه هاي المركبات اتجاهها بهذه الصوره، وهذه المركبات اتجاهها بالعكس، معناها اكو سيارات تجي منها، فاذا ما يحق لك يعني سد الشارع على الناس. Je suis contraint à m'arrêter au centre du prochain carrefour. Avant de me remettre en mouvement, je dois céder le passage. Oui, à droite. Réponse A. Oui, à droite et à gauche. Réponse B. Non. Réponse C. ليش اختارت ادغوات مو ادغوات واغوش؟ يقول انا يجب علي انه اتوقف بالبروشان كارفور، بالتقاطع القادم. قبل ما اضعها بالموفمون، قبل ما ابدا بالحركه او قبل ما ابدا اتحرك، je dois céder le passage. نعم، من اليمين. ليش؟ لان هذه العلامه معناها تقاطع يطبق فيه الاولويه من اليمين او الى اليمين. هاي معناها، ما لها اي معنى ثاني ترى شباب. معناها في الكارفور القادم الاولويه من اليمين تطبق، ايش تعريفها؟ La circulation est bloquée devant moi. En l'absence de piétons, je m'arrête. Juste derrière ce véhicule. Réponse A. Juste en deçà du passage pour piétons. Réponse B. À 5 mètres en deçà du passage pour piétons. Réponse C. هذه السيركولاسيون، حركة السير وقفت، بلوك، صارت بلوكي devant moi en l'absence de بيتون. أنا أمامي ماكو أنه بيتون دي يعبرون هذا المعبر. جمرت أنا أتوقف just derrière ces voitures، يعني خلف المركبة، يعني بس just en deçà. شباب تذكرون هاي الكلمة en deçà des passages pour piétons. en deçà قبل، au-delà بعد. à 5 mètres en deçà des passages pour piétons. طبعا هذا الجواب الأصح، لأنه إذا تترك 5 متر من خط المشاة وتوقف واكو مركبات، معناها الشارع خلاص راح، ماكو مكان فيه طبعا. فالمنطق شو يقول؟ derrière cette voiture ما ممكن. ليش؟ لأنه خط العبور ما تقدر يعني بعد الناس تعبر من عنده، و5 متر أيضا معناها يصير مركبات كثير بالشارع أو تأخذ مكان كثير. فإذا أسلم حل اون دوسا خلف الخط مال العبور المشاة. L'injonction de cet agent qualifié me permet de m'engager dans le carrefour. Oui, pour n'importe quelle direction. Réponse A. Oui, mais uniquement pour virer à droite. Réponse B. طبعا هذا فوتوغراف، ديروا بالكم اخوان، ما بس تشوف وجه الشرطي او ظهر الشرطي او الشخص المكلف على طول توقف. اذا كنت خارج الكارفور، دير بالك من هذه النقطة صديقي العزيز، اختي الكريمة، يجب عليك ان تبقى خارج الكارفور. اذا كنت خارج الكارفور شفت صدر عفوا يعني صدر نعم صدر او ظهر الشرطي، ما ممكن لك تدخل في الكارفور، تتوقف immediately. واذا كنت على طرفي يعني تشوف ايدين او كتف الشرطي او الشخص المكلف، من حقك تدخل بالكارفور بغض النظر عن الايد وين متجهه. هذا من طبعا فوتوغراف. لكن اذا كنت اساسا انت داخل الكارفور، لا، لازم تترك الكارفور من اي اتجاه تشوف الشرطي طبعا.
Au moment de me présenter devant un pont mobile qui traverse un canal, le feu devient rouge et le pont se lève. Je peux laisser tourner le moteur. Réponse A. Je dois laisser tourner le moteur. Réponse B. Je dois couper le moteur. Réponse C. طبعا بهذه اللحظات انه هذا الجسر متحرك je dois couper le moteur ما بيها كابلام لازم نطفي الموتور. Au prochain carrefour, je suis obligé de virer à droite. Réponse A. Le virage à droite est dangereux. Réponse B. La route prioritaire vire à droite. Réponse C. شباب هذا البروشان كارفور نشوفون قطعه je suis obligé faire vers à droite. طبعا لا لانه ماكو مدور ازرق. يقول لك هذه العلامه اللي انت عندك اولويه، الاولويه راح تتجهها مستمره ذاك باتجاه اليمين. لي فيراج ادغوات دونجرو هو مو فيراج، هو مو منعطف، هو مو منعطف خطر، هو اساسا مو منعطف، هو شارع. لا روت بريوريتير فيغ ادغوات. تمام اخوان؟ هذه طبعا شويه يعني يراد لها تركيز، انه هو طريق عام او طريق اولويه واتجه الى اليمين. Je peux dépasser ce conducteur. Oui. نو بدون كاف لام. ما دام شفت يعني هو يقول استطيع اسوي ديباس اجتياز هذا السائق، لا ما دام خط ابيض متصل ما ممكن. واضافه لهذا انه مرتفع ما تشوف من اللي جايين بالاتجاه المعاكس. Je m'engage sur cette chaussée. Je dois céder le passage au cyclomotoriste à ma gauche. Oui, réponse A. Non, réponse B. طبعا انت من سوى الشانجي دي ديركسيون معناها انت اوبليجي تسوي سيدي لبساج، فقدت الاولويه. من غيرت اتجاهك اتجاه السير تبعك انت مجبور تسوي سيدي لبساج. Ce signal indique la proximité d'une école. Réponse A. Une rue piétonnière. Réponse B. La présence d'enfants. Réponse C. معناها هذه العلامه شنو؟ معناها بروكسيميتي دي نيكول. طبعا هاي مع الاسف دائما احنا نمر بهذا الخطا. طبعا الجواب لا. ان رو بيتونيريه انه شارع للمشاة، ايضا هذا مو مشاة دوله. بريزونس دانفون هو يعني موجوده اطفال بهذا المكان او راح يظهرون اطفال سواء بوقت المدرسه او غير المدرسه. انه مو بس مدرسه هنا، هو ممكن مرات يكون مدرسه اطفال دائما موجودين بالمدرسه، او حتى اذا كان وقت غير مدرسه او مكان غير مدرسه انه اطفال موجوده هنا بشكل عام. Après avoir consommé des boissons alcoolisées, quelques... طبعا ابخي بعد ما يكون عندك مستهلك مشروبات كحوليه، بعض الاكواب القهوه او فناجين القهوه عفوا تاثر، تسوي ديمينو تنزل من تاثير الكحول، او نونفلونس با او لا يعني ما يكون لها تاثير على الكحول، او تندمج او تكون مع الكحول، يعني انه تزيد ايضا مع الكحول او تاخذ طريق مع الكحول. الجواب نعم، ما تنزل الكحول ولا لها تاثير على الكحول، بالعكس انه هي تكون مخبوطه مع الكحول او تمتزج مع الكحول. Au-delà de ce signal, ma vitesse maximale est limitée à... طبعا هذا ايضا الحكي قديم. الان بروكسل صارت كلها 30 كيلومتر، بس احنا مجبورين نتعامل مع البرنامج، بس ما اعرف بالامتحان تحدث لو بعد النظام. هاي لازم هي بس يعني ثبتوا يعني البارحه او البارحه قالوا انه 30 كل بروكسل صارت، بس لحد الان هذا حكى كلام بالاعلام، بس بالامتحان هل صار او بعد ما اعرف. بس هي بشكل عام المدن 50، بس ما عدا بروكسل صارت 30 حاليا. Au-delà de cette signalisation, je peux m'arrêter à l'extrême droite, le long des glissières de sécurité.
pour consulter la carte. Oui. Réponse A. Non. شباب هذا ايش يقول؟ أودولا بعد هذه العلامة جيبوا مآغت في أقصى اليمين حتى بعد هذا الخط اللي هو هذا المكان السكيورتي حتى أسوي كونسلت حتى أشوف الخارطة. طبعا الجواب كلا على الإطلاق ما عدا الحادث والإكسيدون عفوا والطوارئ العطل يعني البان ممكن تستعمل هذا المكان، أما غيرها ما ممكن على الإطلاق. La pression des pneus se vérifie à froid après un trajet de mètre. إنه تسوي تحديث لضغط الهواء بالإطارات تكون باردة وبعد أو ممكن بعد رحلة ماكسيموم 5 كيلومتر. Ce signal interdit l'accès aux conducteurs de véhicules à moteur. Réponse A. Véhicule à moteur à plus de 2 roues et de moto avec sidecar. Réponse B. Véhicule à 4 roues avec ou sans moteur. Réponse C. طبعا هذا الجواب ليش؟ véhicule à moteur مركبة بها موتور à plus de roues أكثر من عجلتين أو موتو avec sidecar. sidecar احنا نقول عليها الدوبة اللي هي تكون على جنب الموتور يعني تقريبا حجمها بحجم المركبة تقريبا أو يعني نصف المركبة تقريبا. المهم انه هو هذا السؤال هاي العلامة هذه جوابها لازم تحفظها صديقي العزيز. La profondeur minimale des rainures principales de mes pneus ne peut être inférieure. هذه الأخاديد بالإطارات 1.6 وإن شاء الله قريبا درس الإطارات يكون جاهز. Me rendant au bistrot ou au restaurant, je gare ma voiture dans le parking réservé exclusivement à la clientèle. Je risque d'y être soumis au test d'haleine en reprenant le volant. Oui, bien que réservé à la clientèle, ce parking reste un lieu public. Réponse A. Non, il s'agit d'un lieu privé. Réponse B. Non, je ne peux être contrôlé qu'une fois sur la voie publique. Réponse C. طبعا يعني أنا هذا السؤال ما ركزت به حيل بس الكنترول في أي مكان ممكن يكون. تمام؟ ليش؟ يعني هو يقول أني بالمطعم مركبتي بارك مسوية بارك في محجوز حصريا لزبائن المطعم. عندي مشكلة من سويت تيست ديلي هاي شوفوا قبل شوي أخذناه أنه غبخون لفولو أنه أنا أخذت يعني مشكلة صارت وهم ايش يقول نعم حتى إذا كان هذا المطعم محجوز للكليون لزبائن المطعم هذا البارك محجوز لزبائن المطعم نعم من حق الشرطة أن تدخل وتسوي لك تيست في أي مكان. Engagé dans cette rue, je risque de rencontrer des véhicules venant en sens inverse. Réponse A. Je ne risque pas de rencontrer des véhicules venant en sens inverse. Réponse B. Je suis obligé de continuer tout droit au prochain carrefour. Réponse C. شباب هاي الفورمة مستطيل أو مربع أزرق معناها شنو؟ معناها دلالي مو أوبليغاتوار. فأنت أول خيار استبعدته من شفت العلامة بدون ما تقرأ كل شيء. تستبعد je suis obligé تتركه. تجي تتباوع على هذا من السؤالين. je risque عندي مشكلة raconte des véhicules en science inverse. أنت ما عندك science inverse أنت science إنيك هنا أنت اتجاه واحد ماكو واحد ما ممكن شخص يجيب لي الاتجاه المعاكس. هذا الفرق بينه وبين الأوبليغاتوار. je ne risque pas de raconte des véhicules en science inverse. فالجواب الأصح هذا. أنا ما عندي مشكلة هذا يقول لك عندي مشكلة أنه راح ألقي سيارات جاية بالاتجاه المعاكس. هذا يقول لك أنا ما عندي مشكلة لأنه أنا ما عندي مشكلة
في مصادفة ناس جايين من الاتجاه المعاكس. تمام؟ أتمنى تكون واضحة. Ce feu orange clignote. Je peux m'engager dans ce carrefour. Sans tenir compte du triangle sur pointe. Réponse A. Mais je dois céder le passage à droite. Réponse B. Mais je dois céder le passage à droite et à gauche. ليش سيدي البساج؟ أنا مو قلنا قبل شوية أنه الضوء أول شيء وبعد الشرطي وبعد الإشارات الضوئية ومن ثم العلامات ومن ثم القانون. أنا أقول لك ليش. ما دام كليونت، هذه كلمة كليونت معناها باقي يعني يشتغل ويطفى، يشتغل ويطفى، يشتغل ويطفى. إذا أنا معناها عاطل، هذا المكان معطل أو عاطل، فإذا أنا أستعمل العلامات المرورية. إذا سيدي لي مساج أدغوات وأقوش. Sur cette autoroute, le brouillard limite ma visibilité à 3 poteaux d'éclairage. Je réduis ma vitesse à 90 km/h. Réponse A. 100 km/h. Réponse B. 110 km/h. Réponse C. على الأوتوغوت لو بغياض الضباب ليميتي ما فيزيبيليتي، حدد رؤيتي. التخوى بوتو، ليش قال تخوى بوتو؟ اللي هو شو يسموها الأعمدة الكهربائية. شوف هذا الثالث يعني الحد هنا شنو؟ ليش جاب هاي لأن بين واحد وواحد 50 متر. إذا أنا ايش قد عندي؟ 50 ب50 100. تمام؟ أنا عندي 100 متر وأنا المفروض سرعتي ايش قد؟ سرعتي 120 بهذا المكان. جي ريدوي ما فيتيس، أنا أقلل سرعتي ايش قد؟ من ال 120 أقللها ايش قد؟ أقللها 110. ليش 110؟ لأنه 3 أعمدة معناها 150 متر. إذا الفيتس ماكسيموم يصير 110. واضحة إن شاء الله هاي النقطة، لأن قلنا بين عمود وعمود أنه 50 متر. عندي 3 أعمدة معناها 150 متر عندي. Sur le flanc de votre pneu, vous trouvez les inscriptions 195/65R1591H. La largeur de ce pneu est de 195 mm. طبعا اللارجور هذا أول رقم 195. اللارجور لازم تحفظ صديقي، وأجيك إن شاء الله بدرس على الإطار أكثر تفصيل. Les panneaux de forme ronde bordés de rouge annoncent un. يقول لك العلامات اللي بهذه الصورة أو بهذا الشكل معناها انتردكسيون اوبليغات، تجي تواوع انت. الدانجر دائما ياخذ مثلث، والاوبليغاسيون ياخذ ايش قلنا؟ مدور ازرق. فانت حتى لو ما تعرفها انت استبعد هذول راح تلقى الجواب انتردكسيون اللي هو الدلالي. Lors d'un contrôle, le résultat de mon test de l'haleine est P, au-dessus de 0,35 mg par litre. Je risque une interdiction temporaire de conduire de 3 heures. Réponse A. عندك البوزيتيف اللي هو ما دام اقل من 0.35 معناها عندك انت عابر شو اسمه يعني يعني عابر احنا قلنا 0.25 ومن 0.25 0.35 وبعد 0.35 ايضا يختلف الوضع، بس يعني اقل من 0.35 انت عندك 6 ساعات ممنوع من القياده. Je m'arrête pour débarquer un passager. Je dois obligatoirement. عفوا الجواب وي، وانا نسيت شو ما منتبه. شوف شباب، هو ايش يحكي؟ هو جيماريت، هو يتكلم عن التوقف وليس عن الاستاسيونمون. فكل هذا الحكي اللي هنا ما يشبلك. انت واقف دقيقه تنزل واحد
ديباركي تنزل واحد او امباركي تصعد باساجير يعني راكب. هذا كل الحكي ما يشملك، انت ما مسوي ستاسيوني. ديروا بالكم ترى هذا يلعبكم بها البرنامج دائما بالامتحان. Je suis en panne en dehors d'une agglomération. J'ai enclenché mes feux de détresse. Je dois également utiliser mon triangle. Oui, posé à 30 mètres. Réponse A. Oui, posé à 100 mètres. Réponse B. Non, puisque mes feux de détresse sont enclenchés. Réponse C. طبعا هذا je suis en panne، انا في عطل، en dehors في الخارج، دي ان اغلوماسيون، انا في عطل في خارج المدينه. جونكلوشي مفو ديتريس، مفو ديتريس اللي هذن العلامات الاضطراريه، التوقف الاضطراري. Je dois également utiliser le triangle، ويجب علي أن أستعمل المثلث الخطر. نعم أضعه على مسافة 30 متر، نعم أضعه على مسافة 100 متر، لا أضعه لأنه عندي أضوية الطوارئ كافية. طبعا هذا أول خيار خطأ، يعني ما أستخدمه، يعني ألغيه من الجوابات. فإذا راح أروح على هذا الجواب، لأنه ال 100 متر فقط سوق الأوتوبوت، لكن سوق الطرق العادية أي طريق عادي، يعني طريق عادي إذا تشوفوا حضراتكم 30 متر. تمام. Sur cette chaussée à sens unique située en agglomération, je peux rester sur une des bandes centrales. Oui, si je ne vire ni à gauche ni à droite. Réponse A. Oui, mais uniquement si la circulation est dense. Réponse B. Non, je dois me rabattre sur la bande de droite. Réponse C. سوق ساتشوسي في هذا الشارع سيونس انيك اتجاه واحد في المدينة. Je peux rester sur une des bandes. أنا ممكن أنه أكون في أوساط في البوندات أو في حارات أو سايدات الوسطية. نعم أنا ممكن من حيث المبدأ، لكن خلينا نشوف ليش اثنين وي وواحدة نو. Oui, si je ne vais ni à gauche ni à droite. Oui, mais uniquement si la circulation dense. Non, je dois me rabattre sur la bande de droite. طبعا هذا كلمة، هذه نو مو صحيحة، لأنه نو معناها أنت داخل المدينة وسيونس إنك تقدر تختار، فإذا مو نو، تستثني هذا الجواب. تجي على النعم، لكن إذا كانت السياقة في ازدحام أيضا لا. نعم لأنه نعم إذا أنا لا أذهب يمين ولا يسار، يعني هذا الجواب منطقي إنه أنت تجاوبه. Comment transporter de jour ces tubes de 6 mètres de long sur une voiture de 4 mètres de longueur? Avec ce panneau spécial accroché à l'arrière, je fais dépasser de 1 mètre tant à l'avant qu'à l'arrière. Réponse A. 2 mètres à l'avant. Réponse B. 2 mètres à l'arrière. Réponse C. شباب هذا التيوب 4 متر طوله، طبعا من الأمام ما ممكن تطلع سنتيم واحد خارج حدود المركبة، بس من الخلف لك حق 3 متر. عفوا هو 6 متر، هو 6 متر، وأني مركبتي 4 متر. إذا أنا إيش قد عندي اللي بالخلف 2 متر. زين أجيب هاي مكتوب 2 متر ألافون، 2 متر من الأمام أو 2 متر من الخلف. من الخلف أخوان، دائما من الخلف اللي هو تطلع الحمولة. وطبعا أحط لها العلامة لما تعبر المتر، يعني إذا من الخلف متر وسنتيم لازم أحط علامة، إذا من الخلف أقل من متر ما أخلي العلامة. طبعا انتهينا من السي، وإن شاء الله راح ناخذ الدي. أخوان أي سؤال أي شيء مو واضح اكتبوه بالتعليقات، وأنا ممنون منكم. ولا تنسونا من صالح الدعوات ومشاركة ولايك رجاء، يعني أنا استغرب
500 مشاهدة ولايك واحد أو 10 لايكات. شكرا لكم. Ce bus indique son intention de quitter son point d'arrêt. Je dois lui céder le passage.